السلام عليكم. دونك غنصحح لو دوفوار اللي درنا في لي زونسومبل دي نومبر في لو ديفلوبمون. لقيتو مشكل بزاف في لا فاكتوريزاسيون. لو ديفلوبمون كاينين دي بياج، يعني شحال من واحد فيكم عارف لي زيدونتيتي حافظهم، ولكن كاينين دي بياج اللي غنهضروا عليهم. اذا مثلا هنايا في هاد ليكسبرسيون هادي، دونك هي اللي عندنا نرجع ليكزارسيس. عندنا بلوس هنا تقريبا ما كاينش مشكل فاش كيكون بلوس هنايا. اذا هادي ا بلس بي على بويسونس 2 على بويسونس 2، دونك هادو دي زيدونتيتي مارك على بويسونس 3. اذا هادو هما الجداد دابا عندنا. اذا ما نحاولش نفكك حيت ولات عندي القاعده ساهله. شنو هي ليدونتيتي؟ كندير هذا او كار على بويسونس 3 راه، ولكن دائما نرجع لكم رجعوا لا لوسون، حيت راه ما يمكنش تفهم ليكزارسيس الا ما كنتيش ديجا لا لوسون ما فراسكش. هنا ا على بويسونس 3 بلس 3 في ليدونتيتي 2 كنديرو 2، ليدونتيتي 3 كنديرو 3. 3 كندير هذا او كاري، كنبدا نقص لهذا 3 اكس او كاري فوا 1 بلس كنعاود نقص لهذا ونزيد لهذا 3 فوا 3، كنقص غير في ليكسبوزون فوا 1 او كاري بلس 1 على بويسونس 3 بلس هنا 2 اكس فوا اكس او كاري هي 2 اكس على بويسونس 3 موان 2 اكس. اذا تقريبا لو ديفلوبمون الاغلبيه ديالكم ما عندوش مشكل. غير هنا نردو البال 3 على بويسونس 3 ماشي هي 9، هي 27 3 فوا 3 فوا 3 اكس تاع هو على بويسونس 3 بلس هنا 3 او كاري هي 9 فوا 3 هي 27 اكس او كاري بلس هنا 3 اكس فوا 3 هي 9 اكس واحد راه كيبقى 1 بلس 1 على بويسونس 3 هي 1 بلس 2 اكس على بويسونس 3 موان 2 اكس. كنجمع اللي عندهم لي ميم اكسبوزون، بحال دابا هادي مع هادي غتعطينا 27، بحال قلتي 27 درهم زائد 2 دراهم هي 29 درهم اكس على بويسونس 3 بلس 27 اكس او كاري ما كاينش مع من 9 اكس موان 2 اكس 9 دراهم ناقص 2 دراهم هي 7 دراهم بلس 1. وكنحبس هنا ليكسبرسيون. نمشي لا دوزيام اللي فيها البياج ديال لو سين موا. اذا لا دوزيام اكسبرسيون شنو عندي؟ هي غير لي زيدونتيتي ديال تخوازيام اني كوليج، ولكن المشكل اللي كاين هو هاد موان هذا دار اخطاء. هاد موان بالضبط 3 فاكتور اكس موان 2 او كاري. علاش دار الاخطاء؟ اذا كاين اللي دار لو ديفلوبمون هنايا عندي ايدونتيتي ا موان بي ا بلس بي هي ا او كاري موان بي او كاري. بعدا هنا خصنا نديرو الاقواس، يعني بزاف منكم داروا هنايا. كنجيو كنديرو 3 هادي ايدونتيتي 2 ا او كاري موان 2 ا بي هي 4 اكس بلس بي او كاري. كاين اللي كيدير هكا، هنا كاين الخطا حيت بعدا خصنا كلشي نضربوه في 3. هادشي كله خصو يتضرب في 3 او موان. اذا خصني نخلي لي بارونتيز ونرجع، هادي غتعطيني 36 ماشي 12 موان. كاين اللي كيدير هنا بلس حيت او كاري ما داخلش هو مع القوس، اذا ما عنده حتى شي علاقه بلو كاري واش بيغ ولا امبير. 25 اكس او كاري هنا كنبدا نبدل لي سين موان 3 اكس او كاري موان 3 فوا موان 4 هي بلس 12 اكس و بلس مع موان هي موان هنا 4 فوا 3 هي 12. وكنبدا نجمع اللي هو بوسيبل. اذا مثلا موان 25 اكس او كاري مع موان 3 يعني خسرت 25 وخسرت 3 هي خسرت 28 اكس على بويسونس 2 بلس 12 اكس هادي 36 موان 12 هي 24. هذا هو لو ديفلوبمون ديال ليكسبرسيون. نمشي لا تخوازيام. لا تخوازيام فيها على بويسونس 3. اذا هنا كاين البياج، ني شحال من واحد ما ردليش البال. ماشي بياج، غير كتربح به الوقت. شنو هو؟ عندي سي ايتيغال 2 فوا اكس موان 4 على بويسونس 3 موان اكس موان 4 على بويسونس 3. كاين اللي مشى دار هادي ليدونتيتي 3 وضربها في جوج وعاود دار هادي لو ديفلوبمون صحيح، ولكن علاش ما نشوفش ديما نخدمو العقل ديالنا؟ ما كنشوفوش باللي راه بحال درتي 2
شي حاجه دو اكس مثلا موان اكس، حيت هادي راه بحال هادي، راه بحال قلتي 2 دراهم ناقص درهم شحال غتعطيك؟ هي درهم. يعني جوج من واحد الحاجه كنقص منها واحد الحاجه كتبقى ليا هاد الحاجه اكس موان 4 على بويسونس 3. اذا تو سامبلومون وديك الساعه غيسهل عليا لو ديفلوبمون. لو ديفلوبمون تقدروا ديروا الا ما كنتيش حافظ لي دونتيتي الاخرى اللي فيها موان، ديروا بديال بلوس. نرد هادي نردها بلوس موان 4 او كار على بويسونس 3 ونطبق ديك القاعده عندي ا على بويسونس 3 ها هي بلوس وكندير كلشي فيه بلوس 2 3 باردون فوا اكس او كاري فوا موان 4 بلوس كنعاود نقص لهذا أس 2 ونزيد ليه 3 اكس فوا موان 4 او كاري كنقص ل ا ونزيد ل بي بلوس بي على بويسونس 3 وديك الساعة هادي كتعطيني اكس على بويسونس 3 بلوس فوا موان هي موان 12 اكس او كاري. هنا غتولي 16 حيت ناقص 4 أس 2 هي ناقص 4 في ناقص 4 دونك 16 في 3 هي 48 48 اكس. وهنا موان غيبقى موان حيت ليكسبوزون امبير 4 فوا 4 16 فوا 4 هي 64 وكنحبس هنا حيت هادي اكس على بويسونس 3 هادي اكس على بويسونس 2 هادي اكس هادي ما عندهاش اكس هي اكس على بويسونس 0. اذا هذا فيما يتعلق بلو ديفلوبمون. دابا غنمشيو لا فاكتوريزاسيون ردوا البال معايا الله يرضي عليكم. الله يرضي عليكم. انا فاكتوريزاسيون راه بحال درنا في 3 يعني غير دابا غندخلو دوك لي زونتيتي 3 اللي درت في لا لوسون. هنا خصني نشوف هنا وهنا وهنا شنو هو لو فاكتور كومون. انا باغي ندير لا فاكتوريزاسيون ماشي ديفلوبمون. اذا هادي ما غنقيسهاش وهادي ما غنقيسهاش. خاصني بعدا هادي نفك معاها المشكل. اكس او كاري موان 2 اشنا هي في الحقيقه؟ راه هي اكس او كاري موان غاسين دو 2 او كاري. باش ندخل او كاري باش تولي عندي ليدونتيتي 3 تعطيني ا موان بي فاكتور ا بلس بي. هادشي اللي بغيت. اذا داكشي اش غندخل لك وسيتنا وديك الساعه نكمل هادو كيما هما بلس x moins racine 3 facteur x moins racine de 2 plus 2 facteur x moins racine de 2. يلا رضي عليكم. راه ماشي لو فاكتور كومان فين كتلقاو المشكل. ملي كديروا لو فاكتور كومان راه ملي كتلقى لو فاكتور كومان كدير لك كروشي راه لا فورم اللي غتكون عندك هي كيما كانت في الاول بلس بلس. يعني راه ما يمكنش يكون عندك خاص واحد الحاجه هنا زائد واحد الحاجه زائد واحد الحاجه اخرى. حيت كاين دابا مثلا اللي كنكون عنده هنا اكس موان راسين دو 2 كيديروا فاكتور كومان وما كاينش هاد الجوج صافي كيحسبها بحال الا ما كايناش. خاص لا فورم تبقى هكا. اذا شكون اللي كاين هنا وهنا وهنا هو اكس موان راسين دو 2. الا حيدتو هنا شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا اكس بلس راسين دو 2 وهنا غتبقى ليا اكس موان 3. ما درتش الاقواس حيت كلشي فيه بلس ما كاينش مشكل، ولكن كون كان موان خصني ندير الاقواس باش نحيد نشونجي لي سين. هنا غتبقى ليا 2. كنجي نبسط الا كاين ما نبسط. هنا اكس بلس اكس هي 2 اكس موان 3 بلس 2 ماشي موان 5 خسرت 3 وربحت 2 يعني 1 مشى ليا بلس راسين دو 2. وهنا صافي هذا هو لا فاكتوريزاسيون ديال ليكسبرسيون. دابا او اللي فيها اكس هذيك اكس على بويسونس 3 موان 8. هنا اذا نورمالمون في 3 اني ما نقدروش نديرو ليها لا فاكتوريزاسيون ولكن بخون كومان نديرو ليها لا فاكتوريزاسيون حيت عندنا ا على بويسونس 3 اشنو عندنا او اكس على بويسونس 3 موان 8. 8 اشنا هي 2 فوا 2 فوا 2 هي 2 على بويسونس 3 اكس على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس 3 اشنا هي a على بويسونس 3 موان b على بويسونس 3. قلنا اش كتعطينا a موان b بعدا يعني x موان 2 a او كاري بلس كلشي بلس هنا بلس a b بلس b او كاري. اذا كتعطينا x على بويسونس 2 بلس a هو x و b هو 2 a b هي 2x بلس b او كاري هي 4 حيت ا هو اكس و بي هي 2. هذا هو لا فاكتوريزاسيون ديالها. اف حتى هي كانت بياج. اف راه فيها لو فاكتور كومون راه ما كنمشيش لي دونتيتي حتى كنشوف لو فاكتور ما كاينش. كاين دابا اللي عارف لي دونتيتي صافي نسى لو فاكتور كومون نشد هذيك
شد 4x au carré موان 2x على بويسونس 3 وكيقلب قال لك راه ما عنديش هنا لا بويسونس 3 باش نطبق لي دونتيتي، وعندك 2 وعندك x au carré فاكتور كومون، يعني غندير 2x au carré اشنو غيبقى لينا هنا 2 موان هنا الا حيدنا 2x au carré غنبقى لنا x. هذا هو الفاكتوريزاسيون ديالها. دونك نتمنى انكم استفدتوا من لا فيديو ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.